ميمتي تبغيك ميمتي. يا نديلا على السينما نعرض كاع الحماقة. في هذا الفيديو اليوم جينا نهضر لكم على ايمن السرحاني المغني المغربي المشهور، وغادي نتعرفوا اليوم شحال كيربح من اليوتيوب. كما كتعرفوا ايمن السرحاني تشهر بالنوع الغنائي. ندخلوا للقناة ديالو، غادي ايمن السرحاني القناة الرسمية ديالو فيها 3,200,000 مشترك، 3,200,000 مشترك، هانتوما 3,244,000 مشترك. غنهبطو هنايا وغادي نشوفو الفيديو. هاد الفيديو يلاه تلاح هادي 5 ايام، حقق 11 مليون مشاهدة فقط 5 ايام، هادي 11 مليون مشاهدة. هانتوما 3 شهور 15 مليون، عنده أغلبية ديال المشاهدات فايتين 10 الملايين، التالي في آخر فيهم 11 مليون. كما كتشوف هنا 110 مليون، 140 مليون. les vidéos كثار هنايا، يعني عنده ملايين بالجملة. يعني السيد راه عنده ما يقول في الأغاني ديالو وكدا، راه طلع ال niveau. اليوم غادي نتعرفو شحال كيربح من اليوتيوب. كما كتشوفوا هذه هي القناة ديال ايمن السرحاني، فيها 27 تحميل، 27 فيديو، فيها 3,244,000 مشترك، 3,244,000 مشترك، فيها 758 مليون مشاهدة، 758 مليون مشاهدة. قناة فرنسية بطبيعة الحال، اللي ما كيعرفش ايمن السرحاني يعيش في الديار الفرنسية، هاديك الشيء علاش قناة فرنسية FR. والنوع ديال القناة music أي موسيقى. نشأت في 28 فبراير 2013، يعني هادي تقريبا 6 سنين، 6 سنين قبل الآن. غنشوفو كما كتشوفو هادي هي القناة. أيمن السرحاني كيربح ما بين 5.5 المليون حتى 87 مليون، وغالبا في المغرب هذا الرقم كيكون مضروب، لكن أيمن السرحاني عنده مشاهدين في فرنسا، يعني غادي يكون triplé، ولا يعني قد يكون كيربح مثلا 11 مليون، ولا يكون كيربح 15 مليون شهريا من اليوتيوب خلال هاد الفترة اللي كيلعب فيها les vidéos. وطبعا الحال الا ما بقاش كيربح les vidéos غادي ينقصوا الارباح. كما كتشوفوا معايا بحال هادو هما الايام، كاين 16 17 18 19 شهر 2 هما هادو الايام هنايا. وهنايا كاين les subscribe المشتركين، مثلا في النهار 16 شهر 2 حقق 1500 مشترك، فيهم واحد 1500 مشترك. وهنا فاش تلاح الفيديو 25 في الشهر، فاش تلاح الفيديو حقق 20,000 مشترك في نهار واحد. هانتوما 20,000 مشترك، 17,000 مشترك، 8000، 10000، 8000، وهي هما المهم من 1000 للفوق. نرجعو هنا للمشاهدات. المشاهدات كان كيحصل على 400,000 مشاهدة، 300,000 مشاهدة، 300,000 تقريبا، كان كيحصل على 300,000 مشاهدة. مور ما لاح الفيديو في نهار واحد حقق على 1,300,000 مشاهدة، يعني في نهار واحد كان حقق 1,000,000 مشاهدة. كما كتشوفو هنا حقق 1,000,000 مشاهدة. اليوم اللي موراه حقق 4 المليون مشاهدة، في يوم واحد 4 المليون مشاهدة. اليوم اللي موراه حقق 4 المليون مشاهدة. اليوم اللي موراه 1,000,000 مشاهدة، واليوم اللي موراه 1,000,000 مشاهدة. وحاليا live مازال ما كمل واحد في الشهر ومحقق نص مليون مشاهدة، يعني مبالغ خيالية كبيرة بزاف. كما كتشوفو هانتوما بحال هاد النهار هذا حقق تقريبا 2 المليون مغربية ولا 4 المليون مغربية، مليون سنتيم مغربية يكون حققها في هاد الأيام. الأيام الأخرى كيحقق ما بين 1000 و 2000 درهم، 1000 و 2000 درهم يوميا، يعني واحد المبلغ اللي كبير يعيشك مزيان، يعني تقد تحصل على 3 المليون مغربية شهريا. وهنايا كما كتشوفوا في هاد اليوم اللي حقق فيه 4 المليون مشاهدة، حقق فيه مليون ولا 2 المليون، يمكن تكون حتى 4 المليون، حيت CPM ديال فرنسا طالع. كما كتشوفوا هانتوما أرباح، ديرو pause وبقى تشوف الأرباح مدة الأيام اللي دارت. وهنا المشتركين، وهنايا les vues، وهنايا الأرباح.